هذا قلت لك الصنع ديال الخيل. هذا دابا كينزو الفليشه، كينزو الصوت اللوبر ديال البلد. وهادو داكشي ديال الصنع ديال المخاد بالجلد، وكيديروا هاد الزواقيات باش اسمه السرمي. النساء تيامرت. هادو كيصاوبوا الخيمة، يعني يلاه غادي يصاوبوا الفلجه ينشروهم باش يبداو في العملية ديال تكميل الخيمة. هادو ناس ديال ولاد الجماعة، داكشي ديال الخيل الفروسية. هادي دابا ملتقطينها من هنا الملعب ديال اسهل، الملعب ديال الخيل. هذا ديال طنطان، هذا الموسم ديال طنطان، هذا الموسم ديال طنطان. السياحي، يعني السائح يجي لهنا باش يدي الصورة اللي بغا والمسائل اللي باغيها باش يدوز التيغوز، يعني اشنو بغا يوكل، منين غادي ينعس، كيفاش الاجواء بالليل، كيفاش كذا، كيدي الامور ديالو هنا. هادو يعني مسرح للإبل، يعني سرح. هذه رقصة كيلبسوها النساء في عملية القدرة، يعني مجموعة ديال الناس وعندهم واحد سميتو كتدخل الطفلة يعني نسوية دايرة هاد الزيت ولا دايرة هاد السعد كتلبس لهم بحال هاد الشيء. هذه مسائل زفاف، يعني عرس كنسموه حنا عرس، كيدخل المرأة بحال هاك كيكون معاها الراجل ديالها الزوج ديالها، كيديروا بحال هكا كيروحوها لعندو، وهو هادي جايبينها دابا الدريات بحال هكا، والراجل كيجيبوه من الدراري بحال هكا. هادي الا كانت في المسائل ديال الرحاله، هذا مشقة كيديروا فيه العروس، كيجيبوها يعني الا بغات تمشي تنقل من مكان لمكان، يعني جات بعيدة، هذا هو المركب ديالها. سمعوا يا الطافرات يا الطافرات. هذه صورة ملتقطة من موسم أسد، موسم الصلاة. عنده كامل في الزويلات وكامل في شوية وخارج ثاني، عنده كامل في زويلات كامل الله.